السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أخواتي وأحبتي في الله. اليوم كنا غادي نقدم لكم الطريقة التقليدية الأصيلة اللي تنقدموا بها هاد الشهيوة الرمضانية أو الشهيوة اللي كنعتادوا دائما حنا المغاربة كنديروها من غير رمضان، اللي هو المسمن. ولكن هذا المسمن مخمر فيه الخميرة كيف ما كتلاحظوا معي أخواتي، يعني مرق على الخاطر. وهاد الطريقه الرائعه ديال التقديم ديالو اللي صراحه تفتح لك النفس انك تهز وحيده تسلها وتذوقها. وما بقى لي الا نقول لكم الا بغيتوا تعرفوا الكميه اللي استعملت ديال الدقيق وخرجت لي هاد الخير، اللهم بارك وزيد، تبارك الله ما شاء الله، هاد الكميه كامله. فما عليكم الا تتبعوا الفيديو الى اخر دقيقه فيه وفرجه طيبه. غادي نحتاجوا على بركه الله في هاد المسيمنات اللي غادي نحضر معكم اليوم. المقادير اللي كتشوفوا، المقادير البسيطه اللي كتشوفوا امامكم. عندي هنايا نص كيلو ديال الدقيق الفينو او دقيق القمح الصلب. عندي هنايا نص كيلو ديال الفورس النوعيه الجيده الخاصه بالحلويات. عندي هنايا معلقه صغيره مخلطه، عفوا ساشيه ديال الفانيليا من حجم من وزن 8 ديال الغرامات، معها معلقه صغيره ديال السنيده. عندي معلقه هنايا تقريبا نصف باكيه ديال يعني ساشيه ديال 8 الغرامات ديال الخميره الكيماويه. عندي ملعقه ديال الملح اللي غادي تنسم لينا العجينه. وكيف ما كتلاحظوا معايا هذا القليل من الخميره ديال الدار، هاد القليل من الخميره ديال الدار، يعني اصغر ملعقه اللي كتحركوا بها الفناجين ديال القهوه ديالكم، ما تعمروهاش، غير هاد القدر. وبطبيعه الحال الزبده والزيت للتوراق. بالنسبه للعجين غادي نخلطوه بالماء، ما غاديش ندير فيه الحليب. وبالنسبه لهاد لاستيس اللي كندير بالنسبه للرشان ديال الدقيق، هاد يعني اناء كيف ما كان، ممكن تستعملوا حتى دوك المريشات ديال الملح والبزار تا هما تستعملوهم، ولكن انا كناخذ هذه كبيره، يعني كنعمرها مره واحده، ما كنبقاش نعاود نعمرها. كندير فيها تقريبا زلافه صغيره ديال الدقيق الفينو مع ساشيه ديال الخميره ديال الحلوى، وكنخليها على جنب بها فاش كنكون نخدم المسمن في التوراق ديالو. غادي نبداو على بركه الله، يعني غادي نخلطوا العناصر كامله، النواشف كلها بدقه واحده. بسم الله. العجينه غادي نعجنوها عاديه كيف ما مستانسين كنعجنوا المسمن. اللي عنده العجانه غادي يعجن بالعجانه، اللي بغى يفضل يعجن بيديه عنده الاختيار، عنده حريه الاختيار. غادي ندهنها بشويه الزيت، هي البواطه اللي غادي نحطهم فيها. وغادي نسد عليها ترتاح تقريبا شي 25 دقيقه حتى نص ساعه. بعد ما دازت نص ساعه اخواتي، ها هو الشكل ديالو كي كيجي، يعني كيتطلق. غادي نشكل منه، غنشكل منه كرايات. وكيف العاده غادي ناخذ طبسيل يكون شويه غريق، ندير فيه كميه لا باس بها ديال الزيت. غادي نشكل كويرات ونحطهم يرتاحوا فيه. والكويرات دائما بحجم
الكف قد هكا. غنستمر في العمليه ونرجع نكمل معكم باقي الوصفه. بعد ما كورت الكويرات ديالي خرجت من العجين ديالي 26 حبه ديال المسمن كيف ما كتلاحظوا معايا. المهم بالنسبه لهذا الفيديو كنعطيكم المقادير مضبوطه والكميه كذلك مضبوطه، والنوعيه ديال الدقيق اللي كنستعمل كتبقى دائما النوعيه الجيده، يعني لا من ناحيه الفينو ولا من ناحيه الفورس، يعني الدقيق الابيض. كيف ما كتلاحظوا معايا اخواتي غادي يعطيونا مسمنات متوسطين الحجم. كيف ما كتلاحظوا دابا غادي نرقدهم في هاد الزويته ونغطي عليهم ونخليهم يرتاحوا مده نص ساعه. نزلتهم هنا كاملين، ما بقى لي دابا الا غادي نغطيهم بالبلاستيك الغذائي ونخليهم يرتاحوا. بعد ما ارتاح نصف ساعه دابا غادي نبدا باول وحده نزلتها في الطبسيل، وغادي نستعملوا دائما داك الزيت اللي عندنا في الطبسيل اللي رقدنا فيه. كيف ما كتلاحظوا معايا اخواتي ها هو مطلوق، وما تيتقطعش معاكم. بالنسبه لهاد الطريقه فهي جد بسيطه، غير هي في عوض اللي غادي نديرو جوج مسمنات غادي نديرو غير وحده. غادي نقرصها بالطريقه العاديه اللي مستانسين المغاربه كاملين كيديروها بها. بسم الله. الزبده، السميد، ما كتلاحظوا معايا كتجروه تيتبعكم، يعني انه العجينه مخدومه مزيان وخايده كفايتها من يعني ارتاحت ما فيه كفايه. غادي نجمعوا هاد الاطراف كما كنعرفوا كاملين، يعني جميع النساء المغربيات كيعرفوا يديروا المسمن. غير هي هاد الطريقه اللي غادي نوريكم انا دابا، في عوض اللي غادي تخدموا بجوج مسمنات غادي تخدموا غير بوحده. غنستمر في الطرق ديال المسمن ديالنا على هاد الطريقه حتى نكملوا العجينه كامله. وكنبداو ندوزو المرحله الثانيه ديال الطرق. كندير عاوتاني الزبده والزيت، كنعطيه هاد الدقيق، وكندير الطريقه الثلاثيه يعني الطيه الثالثه. بعد ما كملت الكميه كامله في الطرق الاول، دابا غادي ندوز للمرحله الثانيه ديال الطرق الثاني. الطرق الثانيه يا اما تستعملوا يديكم بنفس الطريقه يا اما تستعنوا بالمدلك. ودائما تناخذوا الاولى اللي خدمنا ندهنوا بالزيت
ونعاودو نزيدو نطرقوها باطراف الاصابع. كنعطيوها عاوتاني رشه ديال الزبده غير خفيفه هاد المره، ورشه خفيفه ديال الدقيق، وتنعاودو نفتلوها بنفس الطريقه الاولى. رشه ديال الزبده، رشه ديال الدقيق، ونعاودو نطرقوها ونجمعوها هكا. ندير معكم واحده اخرى، هذه غنديرها معكم بالمدلك باش تشوفوا الطريقه. يعني بالمدلك غادي تجيكم ساهله ومزروبه، وغادي تضربوا الكميه كامله في وقت وجيز. كما كتلاحظوا معي اخواتي، الزبده، رشه ديال الدقيق، ونفتلو الطيه الاولى، الطيه الثانيه، رشه خفيفه ديال الزبده، الدقيق، بعد ما كملت التورق الثاني ديال المسمن اللي وجدت معكم، غادي نخليه واحد المده على ما تسخن ليا المقله، ولكن دائما نغطيوه باش ما يتشققش لينا لان الكميه كثيره. وبالنسبه للكميه نتوما عينكم ميزانكم، شوفوا شحال بغيتوا. انا هنايا درت كميه ديال كيلو ديال الدقيق، نص نص. بالنسبه لهاد الطريقه كيفاش طحت عليها، بالصدفه صراحه انني واحد النهار عجنت كميه لا باس بها ديال المسمن، مي كنت دلكتو بزاف وتطلق ليا. قلت شنو المعمول، وانا تصبت كله ورقته بهاد الطريقه، يعني بالطريقه الاولى الثلاثيه. قلت اش غادي ندير، غادي نجرب نعاود عاوتاني نطرقو، ندير ليه زويته ولا ندير ليه الزبده على حسب الموجود، نرشو بالدقيق ونعاود التوريقه ديالو بهاد الطريقه الثانيه. وإفكتيفمون نجحات اليوم. من هذاك الوقت وانا لحد الساعه وانا كنعتمدها، الحمد لله ما عمرها حشمتني. عندي طرق عديده ديال الطرق ديال المسمن، مي هذه وليت كنعتمدها اكثر. هي كتبغي الخاطر شويه، ولكن النتيجه غادي ان شاء الله غادي تشوفوها في الاخير. غادي نقرص معكم الثانيه. كيف ما غادي نرميها في المقله غادي نقلبها. بالنسبه الاولى نفس الطريقه ديال المخمار، ديال الملوي المخمار، يعني نفس الطريقه ديال الطياب اللي درت في الاول غادي نديرها حتى في هذا. الاولى اللي درتها ها هي طابت، غنحطها فوق الثانيه ونجيب مكانها الثالثه ونستمر هكا حتى نكمل الكميه ديالي كامله في الطياب. كتلاحظوا معايا هو مفروق واخا باقي سخون، شتو كي محلول. ودائما نحركوهم بحال هكا. وهذه هي الكميه اللي وجدت معكم ديال المسمن المخمر على طريقتي كما كتلاحظوا معايا. يعني فاك راسو براسو. ودابا غادي ندوز للطريقه باش كنستفوا في التبصيل. بالنسبه للطريقه ديال التقديم ديالو نفس الطريقه ديال، هما كاينين طرق مختلفه كل واحد كيفاش كيبغي يقدمو. انا غادي نقدمو بنفس الطريقه اللي قدمت بها الملوي المخمر.